كل ما كدير فلوس اكثر، كل ما كتولي كتاثر قل، وملي كتوصل واحد ال niveau ديال الفلوس you are، فهمتي، ما تتبقاش، فهمتي، لان كاين فرق كبير ما بين واحد في النفسية ديالو مبيت عنده 50 درهم، وواحد عنده مليون، وواحد عنده 100 مليون في ال compte، وواحد عنده 1000 اللي هي مليار، وواحد عنده 10 المليار، وواحد عنده 20 مليار، وواحد عنده 100 مليار. انا شخص بسيط عادي، ما فيه تكتب شي حاجه، وبالعكس وحق الله، والله انا اخويا ماشي نجامل، فهمتي، وحق الله مكلخ على بزاف الناس، قسما بالله الا كنريح مع شي ناس كيصدموني بالذكاء ديالهم، تيصدموني بالذكاء ديالهم، وكيبقى فيا الحال كنقول علاش الذكاء ما يستغلش، خصوصا حنا المغاربة ذكيين اصاحبي، ذكيين، فهمتي، ما بغيتش نقول الكلمة الاخرى، فهمتي، هي تيت M9 تيت، فهمتي، هذيك الكلمه، فهمتي، الدراري اصاحبي. واش يبقى فيك الحال اصاحبي؟ علاش الذكاء هذا ما تحطش في الحاجة الزويونه؟ عرفتي راه يشمتو اللي ما كيتشمتش، يدوزو على اللي ما كدوش عليه، فهمتي. وكل ما تقول راه لقيتي الحل يلقاو لك اللي ماشي حل، كل ما لقيتي كيفاش تبني الحاجة يلقاوها كيفاش تريب، كل ما تقول راه ردينا معاهم البال هكا يلقاو شي تخريجه. المهم ديما كاين الحل، ديما كاين. كتقول ناري يا صاحبي كون هاد العقل هذا جدينا خدمناه في شي حاجة اللي تنفع، والله اخي تلقانا، فهمتي، مكلاسيين شي classement، فهمتي، خاطر. في اخر جاي الخير ان شاء الله، فهمتي. على دابا خاص دابا الحمد لله ما نقولش لك انا بوحدي، طالعه واحد ال génération ديال الدراري زوينين، فهمتي، طالعه واحد ال génération ديال الدراري تبارك الله، فهمتي. وهذا الشيء اللي تنقول زوين هو ان الدراري هادو كي influencer و الجيل اللي جاي، فهمتي، على قداش هذا كيولي influenceur، هذا كيولي influenceur، هذا طبيب، هذا كذا، هذا ممرضة، هذا ممرض، هذا ديال ال musculation، هذا الشيء، فهمتي. على كتشوف كنشجع الدراري ديال ال musculation، راه اللهم نشجع واحد تاع ال musculation ون partager وفهمتي، راه تندير لهم شحال من مرة كن taguer شي واحد ديال ال musculation تيجي يقول لي خويا شكرا taguer تيني البارح داز عندي 7000 followers، خويا شكرا taguer تيني البارح داز عندي 3000 followers، اقل واحد taguer داز عنده 3000 followers من عندي لعنده، فهمتي، اقل واحد. وفين كنشوف اللي كيستاهلوا، فهمتي. علاش تنقول اللهم الدراري نبليوهم بشي حاجة زوينة، اجي كاينه musculation، اجي راه كاينه واحد الخدمة في الانترنت، اجي راه كاين هذا، اجي راه كاين هذا، فهمتي. اللهم نعمروا لهم الراس ديال هادشي اللي جاي بشي حاجة صافي تعطينا، bien sûr غادي نزرعوا شي حاجة اليوم تعطينا غدا، bien sûr ما غاديش تعطينا بعد غدا، غدا كنقصد به بعد 3 سنين، بعد 5 سنين، بعد 6 سنين تبدا تبان النتائج. و surtout حنا في المغرب حاليا محتاجين بزاف ديال الايجابية، فهمتي، محتاجين بزاف ديال الايجابية بزاف. و هذا الموضوع هذا كان مؤخرا بيني وبين الدراري، بزاف ديال الدراري كنا جالسين، ماشي ديال الدراري تاع ال internet marketing، ما تخيلتنيش انا ديما جالس مع الدراري ديال ال internet marketing ولا راه حياتي انا داير على ال internet marketing، بالعكس في راسك ملي كنخرج ما كنحملش ندوي في ال internet marketing، ومن اعدى سميتو عندي نخرج ندوي في الخدمة، فهمتي، لان كان اصلا كاره لداك الشيء، فهمتي، ماشي ما نكذبش عليك هادشي ماشي شي حاجة، فهمتي، على حقاش تبقى خدمة كتبقى. على هذا نقولش لك لا انا خدمتي راني كنبغيها هكذا، كنبغيها ملي كنشوف التطور، ملي كنشوف النتيجة عاد كنبغيها، ولكن ملي كنت كنديرها واش كنبغيها؟ لا ما كنبغيهاش. نبقى نقول لك لا وخدمتك هي اللي كتبغيها وكذا وكتنوض كديرها وانت عزيزه عليك. yes انا عزيز عليا غير Facebook Ads، ولكن حتى هو مابقيش خدامو، لان خاص تكبر ال business، خاص تشد واحد ال niveau كبير، خاص تشد ال management، ماشي تمشي تقاد Facebook Ads وتخدم مع فيسبوك. انا ما كرهتش، فهمتي، انا ملي لقيت Facebook Ads لقيت فيه الراحة، ماشي ال Facebook Ads مثلا، حملت هذه الكلمة هذه، ملي لقيت الاشهارات، فهمتي، نشري اشهار في اي شركة، نشري اشهار في جوجل، نشري اشهار في ياهو، Gemini، نشري اشهار في سميتو، هادشي هو اللي كيعجبني، ولكن واش باقي كنديرو؟ مابقيتش كنديرو، يعني مابقيتش كندير داكشي اللي كيعجبني، وليت كندير داكشي اللي ما كيعجبنيش لانه هو اللي يوصلني بعيد. اما ما كرهتش انا ندوز حياتي كاملة مخبع مع ال PC كندير الاشارة، هادي هي الهواية اللي لقيت بعد سنين. اما انا من الصغر راه فهمتي هاكا بكثرت ما كنت نريح مع جدتي، ديما كنقول هاد القصة هادي، جدتي راه راعي غنم، فهمتي، وانا تزادي في دواري زيك راني ولشي عائلة لاباس عليها، فهمتي، والوالد ديالي عسكري، فهمتي، sous-officier، على حقاش العسكر فيهم وفيهم les officiers وفيهم les sous-officiers، يعني دوك العسكر اللي لتحت، فهمتي، ماشي يعني كاين الفوق وكاين لتحت، فهمتي. الوالد ديالي عسكري sous-officier، الوالدة ديالي مريحه في الدار، فهمتي، ربات بيت كبراتنا، فهمتي، الشكر ليها، فهمتي، كانت تاثر علينا بزاف صافي، فهمتي، تلفات ليا كاع الهضرة. انا فهمتي ملي كنت صغير كنت كنريح مع جدتي، جدتي كان سراح ديال الغنم، كنت كنريح معاه، كانت كتبان لي هذيك هو احسن حياه ممكن. هو المشكل بدا لنا عاوتاني في ال live، تقطع ورجع. انجي كان هذاك هو ال best lifestyle اللي كان تيبان لي انايا، هو زعما غادي نكبر، غادي نولي راعي غنم، فهمتي؟ ولكن الصاط في المغرب صعيب، فهمتي؟ من الوالد كان ضد، من المجتمع كان ضد، كلشي كان ضد. ولكن ان شاء الله ما غادي يجي واحد النهار. اجي واحد النهار ان شاء الله غادي نحقق الحلم، ماشي غادي نحققو زعما يفطر صافي، فهمتي؟ تيبان لي الاخر حياتي ما عندي ما ندير، فهمتي؟ غادي هذيك كدا 30 عام ان شاء الله وتلقاني، فهمتي، صايم قبل الغنيمات ديالي. و هذا هو ما زعما هذا هو احسن حاجة كانت كتبان لي ملي كنت صغير. وماشي زعما ديك تقابل الغنيمات عاوتاني غادي دير ديك الرعاية ديال الغنم العاديه. لا صاحبي، فين ما مشيتي go big، فهمتي؟ لعب كبير. لا، عندنا 200 راس الغنم خصها تولي 500، 500، 1000، 1000، 2000، 3000، 4000، 5، why not؟ بيع، شري، كدا. فين ما مشيتي حاول، فهمتي، حاول to fucking dominate. فين ما حطوك حاول dominer، ماشي ديك اللعبة تاع ايوا حنا مسلكين، هادشي راه ما عطاوش، هادشي راه علاش. ولا the fucking mindset، فين ما ديتي غادي تاكل، فهمتي؟ فين ما ديتي غادي تاكل. كما قلت، حنا في المغرب محتاجين بزاف ديال الطاقة ايجابيه، فهمتي؟ محتاجين بزاف بزاف ديال الطاقة ايجابيه، فهمتي؟ بزاف ديال الناس اللي تيبارطاجيو شي حاجة زوينه، اللي كيبارطاجيو شي contenu نقي، فهمتي؟ محتاجينهم بزاف. نرجعوا للسؤال ديال قلت لك بغيتي تبدا l'e-commerce في المغرب. رجعوا بالسربه، نحاولوا نربحوا الوقت. بغيتي تبدا l'e-commerce في المغرب، خصك كيلو ولا 2 كيلو، كيلو 2 كيلو هي 10000 درهم، 20000 درهم، فهمتي؟ هادشي اللي خصك وغادي تمشي مزيان. غادي تقول لي راه كاين واحد الاخ بدا ب 2000، 3000، كاينين تبارك الله. واحد كاين، ولكن كاين اللي بدا ب 10 ديال المليون وكاين اللي بدا ب 20 مليون. انا كنقول لك اللي vraiment، فهمتي، مثلا كما كنقول ديما نشارك معاك الصورة الحقيقية كيف ما هي. خصك كيلو، 2 كيلو، غادي تتعلم l'e-commerce كدا، غادي تبدا تجيب برودويات تبيعهم. الا بغيتي تطور ال business ديالك خاصك تحاول دير شي علاقه. ديما شوف، ديما خاص يكون عندك شي avantage على الاخرين. هادشي اللي ما تيحاولوش الاخرين يديروا. بغيتي تهرب على الاخرين، خاص تكون عندك شي حاجة زايدة عليهم، خاص تكون عندك شي رجل، شي صبع، شي حاجه، شي ودن زايدة عليهم في ال business. bien sûr ما يمكنش تكون عندك شي حاجة في الجسم، كاملين عندنا نفس سميتو. مثلا كتلقى كلشي تيجيب السلعة من درب عمر كيبيعها، كيجيب السلعة من درب عمر كيبيعها. صاد ديما every fucking day خاص تسول راسك هذا السؤال هذا: خدمة غاده، شنو ممكن ندير حسن وشنو ممكن ندير كثر؟ يوميا سول راسك هذا السؤال هذا. هذا السؤال هذا تيبيك انك تهرب على الاخرين كاملين. كنمشي كنشري عند داك خونا. واحد الحاجة مهمة حتى هي، فهمتي؟ دابا علاش الانسان محدود كيمشي في راسك؟ اكبر شخص ما عندوش مع بنادم هو انا، ولكن كنفرض على راسي اني يكون عندي مع بنادم، لان بنادم عنده الحاجة اللي باغيها انايا، وبالتالي خصني يكون عندي مع بنادم، فهمتي؟ يعني علاش كتمشي كتشري من عنده؟ السلام، لاباس، بخير، شحال هادي، هاك هاك، وتتمشي في حالك. لا صاحبي، حاول développer العلاقه. السلام، ça va، بخير، كي داير؟ جمع معاه، حاول تاخذ ال contact ديالو، حاول تعرضو في شي قهوه، حاول تسمع ليه، حاول ديما تخلي الناس تدوي، ما تحاولش تسيطر على الهضره، تكون انت اللي كدوي بزاف. راه ملي كنكون مريح مع الناس اللي واصله، راه تلقاني راجع للور وكنحاول نستفزو، ماشي نستفزو، ماشي هاد العبارة هي الصحه، كنحاول نجبد منهم الهضره، كنحاول اني هي هو واحد القضية كيعاودوا عليها: شنو بان لك في كذا كذا؟ شنو كيبان لك على ديك الدوله؟ راه القضية ديال الديوانه في ديك الدولة كي دايره؟ انا كنحاول نجبد منه الهضره، فهمتي؟ هذاك السيد راه انت ما عارفش، يقدر هو عنده شي حوايج اللي هو ما عارفش القيمة ديالو، اللي هو، فهمتي، ما عنده علاقات في الديوانه وما عارفش هو فاش يحتاجهم. انت خاصك les produits، خاصك produit A B C، خاصك هاد les produits هادو خصهم يجيو، فهمتي؟ وهاد les produits هادو انت bien sûr تبقى تقول لي الديوانه، هذاك السيد مدوز داك الصداعات، الديوانه، العلاقات في الديوانه، الروينه كاملة مدوزه. هذاك السيد تعرف عليه يحل لك واحد الباب كبير. علاش كتخلي ديما العلاقات محدوده؟ خاص ديما واحد l'avantage يكون عندك على الاخرين. عندك الناس اللي عندك شي واحد اللي ماشي نقولش لك انت direct مع، لا، خاص تقدر تكون علاقة في علاقة في علاقة في تفك لك شي مشكل. المهم ديما خصك ماشي الا جا كلشي يتربع من ورا ال PC ويخدم، باش تتميز انت ما كاينش شي حاجة باش تتميز. خاص ديما، على حقيقة اليوم خدامه، بعد غدا خدامه، بعد سيمانه خدامه، ولكن بعد واحد المدة ما تبقاش خدام. النادي يديرها كلشي. هو ديما حاول تهرب على الاخرين. OK، انا كنشري هذا ال produit هذا ب 60 درهم من درب عمر، انا عارفو في الشينوا كيدير 12 درهم، يعني الا مشيت حتى جبتو انا لراسي غادي يولي يتقام عليا ب 20 درهم، وبالتالي غادي نولي نربح اكثر، وبالتالي نقدر ننزل الثمن اكثر من الاخرين ولا نزيد الثمن عليهم وتبقى عندي la marge كبيره، وبالتالي قدرت حتى هذوك الاخرين اللي كيبيعوا يقدر نبيعوا لهم. شي اخوان فهمتي تيجيو تما تيطرحوا شي اسئلة ديال سميتو ban، ماشي تنبانيك على قبلي انايا، فهمتي؟ نخرجوا عاوتاني شوية للستراند ونرجعوا. ما كنبانيكش على قبلي انايا، على حقاش انا ماشي استفزتني بأي هضره قلتها، فهمتي؟ ما استفزتني كاع، جا غادي تستفز، فهمتي؟ هادي ما تعولش انها تطرا. ولكن غادي نبانيك على قبل كاينين بزاف الناس اللي كيقراو تمايا، كاين منهم صحابنا، كاين منهم خوتنا، كاين منهم كذا. ما غاديش تجي فهمتي تسب ولا غادي فهمتي تطرح شي سؤال فهمتي خارج على سميتو. خليك فهمتي غادي تخليك strict، ماشي عليا انا. اما انا ما you have fucking nothing to do، فهمتي؟ ممكن دير شي حاجة شحال هادي، اما دابا ما عندك ما دير. هادشي اللي كنقول لك ديما is fucking mindset. حتى هاد السؤال هذا لاحظتو بزاف، كان في الاسئلة ديال خويا السيمو كتاثر فيه الهضرات، عباد الله خويا السيمو كذا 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 كذا، فهمتي؟ ملي كتكون في البدايات ديالك وسميتو كذا كذا كتكون ممكن تاثر بالهضرات عباد الله وسميتو، هادشي شي حاجة طبيعية. وكما قلت في واحد ال live بزاف ديال الناس عجباتهم، كاين اللي ما عجباتهمش. كل ما كدير فلوس كثر كل ما كتولي كتاثر قل، وملي كتوصل واحد ال niveau ديال الفلوس you فهمتي ما تتبقاش، فهمتي؟ لان نقدر تلخص حياة هذاك خونا اللي كيدوي، فهمتي؟ غادي يجي يقول لك يقدر في الدماغ ديالك، لان عقلك ديما هو باش كتجاوب، قبل ما كتجاوب فمك كتجاوب بعقلك. يعني شي واحد كيقول لك شي هضره، فهمتي؟ خاص عقلك خاصو يجاوب، واخا ما تجاوبوش بفمك عقلك كيجاوب. تنجاوب بسؤال بجواب واحد. هاد خونا هذا اللي كيدوي شهر ديال الخدمة ديالي كيساوي داكشي اللي يدخلو في حياته كامل، ماشي تكمش، فهمتي؟ هي فيها واحد شوية ديال الغرور، ولكن is fucking protection لل mind ديالك. عليها كنقول لكم الاخوان خاصك تخدم، خاصك دير الفلوس، لان ما عندك فهمتي ما عندك، لان فهمتي كل ما كانوا الفلوس قليله كل ما كتكون كتاثر. حتى ما تقول لي فهمتي ديك العجل لا ما تاثرش وكذا، لا صات انا لاحظت بان فهمتي ما كنتش كنتاثر لان كاينه فلوس، وكنت كنتاثر على واحد المستوى ديال واحد ال niveau، كتزيد واحد ال niveau، كتزيد واحد ال niveau مع الوقيته، كل ما تزادت الفلوس كل ما تتولي فهمتي واحد الوقيته حصات كتب تما درت تما تسب، فهمتي؟ او mais انا ما تحترمني، احترم الناس الاخرين اللي تما. وهاد اللقطة حتى هي مهمه، خصك الصاد دير الفلوس، خصك vraiment الاخوان vraiment فهمتي خصك الصاد دير الفلوس باش بغيتي تعيش واحد الحياة زوينه. bien sûr الفلوس ممكن تستعملها بطريقة زوينه، ممكن تستعملها خايبه، ممكن تستعملها شي طريقه تهدم حياتك، ممكن تدمر راسك، فهمتي؟ ممكن تمشي بها واحد الطريق خايبه، ممكن تمشي بها واحد الطريق زوينه، ولكن هي كون متاكد ان لا حطيتيها في ال compte، انك لا حطيتيها في ال compte عندك هي حاطه ما تقيسهاش، هي حاطه، هي عارف ان عندك داك الرقم في ال compte، وراه الا احتاجيتي ممكن تجبدو، ممكن غير عندك غير حاطه. صاد كاين واحد الفرق كبير، كاين فرق كبير ما بين واحد في النفسية ديالو مبيت عنده 50 درهم، وواحد عنده مليون، وواحد عنده 100 مليون في ال compte، وواحد عنده 1000 اللي هي مليار، وواحد عنده 10 المليار، وواحد عنده 20 مليار، وواحد عنده 100 مليار. كاين واحد الفرق كبير الصاد، كاين واحد الفرق كبير. ونفس الهضرة تقولها لمول الخينه ديال 50 درهم وتقولها لخونا اللي عنده 10 المليار، لا الصاد فرق كبير، فهمتي؟ خونا ديال 50 يقدر يتزعزع عليك، خونا ديال 10 المليار يدير فيك ديك، فهمتي؟ ما يجاوب.